يلا سويا نسوي غدا. انا هنا عندي دجاج، حضيف عليه اللومي اسود واللومي اصفر، عندي احمسهم سويا واضيف عليهم بطاطا مقطعة وبصل مقطع. بعدها اضيف عليهم كيس واحد من ماجي بعد ما ضفت الفلفل الحار، واضيف البهارات. هنا عندي شوية كمون، شوية كاري، شوية كركم، وكزبرة ناشفة، واقلبهم سوية. وبعدها اضيف عليها كزبرة مثرومة تنطيني طعم كلش طيب. احمسها ويا المكونات، وشوية ثوم شرائح اذا تحبون. واضيف عليها معجون الطماطم تقريبا ملعقتين كبار. وهسه صار وقت اضيف عليهم المي. وبعدها اقبغهم واتركهم على النار بين ما يستوي عندي الدجاج تقريبا. ومن بعد ما استوى عندي الدجاج تقريبا راح اخذ من عنده كمية مثل الصوص بعدين استخدمه. وبعدها بقيت كمية مناسبة حتى اضيف عليها الرز، انا منقعته قبل وقت. راح اترك الرز بين ما يستوي عندي ينشف مية، بعدين اتركه على نار هادئة. وهذا هو شكل غدانا النهائي، وعلينا وعلى عيونكم بألف ألف عافية.